بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. تفضل يا شيخ. فضل الله على شيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. يقول المؤلف رحمه الله: لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام. نعم، لا تبلغه الأوهام، ما معناه؟ الخيال أو العقول، أي لا يمكن أن تبلغ عقول البشر حقيقته وكنهه سبحانه وتعالى. واضح؟ لا يمكن أن يدرك سبحانه وتعالى على حقيقته. ولذا عندما قال لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام، بمعنى أنه مهما حاول الإنسان واجتهد بعقله على أن يدرك حقيقة صفاته سبحانه وتعالى وكيفيتها، فإنه يعجز عن ذلك عجزا مطلقا. ولذا جاء في الأثر قوله في الحديث القدسي، قوله: تفكروا في إيش؟ في مخلوقاتي ولا تتفكروا في ذاتي. لماذا؟ لأن التفكر في الذات يوصلك إلى أحد أمرين: إما الكفر وإما الجنون. لماذا؟ أما الكفر فذلك لأنك تحاول أن تصل إلى أمر يستحيل الوصول إليه في الدنيا، ويعجز الإنسان عن أن يصل إليه في الدنيا، فكلما حاول الإنسان أن يصل إلى هذا الأمر امتنع عليه، وامتناعه عليه قد يؤدي به إلى الإلحاد والكفر والجحود والكفر. لأن خصوصا عندما يكون عقل الإنسان هو منطلقه وهو قائده وسائقه ودليله، والعقل عاجز عن أن يدرك حقيقة الله تبارك وتعالى على ما هي عليه، ويدرك ماهيته على ما هو عليه، ويدرك كنهه سبحانه وتعالى وكيفيته على ما هي عليه. العقل عاجز. وأضرب لكم مثالا من الواقع، لأن الإنسان قد أحيانا قد لا يستوعب الإنسان مثل هذا الأمر، مع أنه يتعامل به يوميا. يعني يشعر الإنسان بعجز عقله في أمور كثيرة، فلماذا إذا وصل إلى هذه المسألة لا يريد أن يقر بأن عقله عاجز عن الوصول إليها؟ يعني خذ مثلا، أقول مثلا رأيت طيارة صنعت ستخرج في عام 2022 مثلا. تعرفون إيش معنى طيارة؟ المعنى معروف، صح ولا لا؟ المعنى معروف، بس يبقى عندكم إشكالية، وهي ماذا؟ أي الشكل، الكيفية. فقد يقول قائل: كيف إيش هي؟ ويسألني عن كيفيتها. هو عارف وش المعنى ومعروف وش معنى طيارة، لكن عنده مشكلة في إيش؟ في الكيفية، فيقول لي: كيف هي؟ طيب، هو سألني الآن عن كيفية. أنا إن كنت شاهدتها أقدر أوصف ولا ما أستطيع؟ أستطيع أن أصف. وإن كنت لم أشاهدها مع أنها شيء موجود فإني لا أستطيع إيش؟ وصفها. هذا وهو أمر إيش؟ موجود، وأنا متأكد أنه موجود، ومع ذلك لا أستطيع وصفه
وصف كيفيته كوني لم أشاهد هذا الشيء، ولله المثل الأعلى. كذلك الله عز وجل، أنا لا أستطيع أن أصل إلى كيفية صفاته سبحانه وتعالى أو أعرفها كوني لم أشاهده. ولذلك لاحظ، أنت تستطيع أن تتكلم عن كيفية الشيء بأحد ثلاثة أمور. أي كيفية تستطيع أن تتكلم عنها إذا توفرت عندك أحد ثلاثة أمور: إما أن تشاهد هذا الشيء عيانا فتستطيع أن تصف كيفيته، صح ولا لا؟ أو أن تشاهد مثله فتستطيع أن تصفه على هذا المثيل، أو أن يأتيك خبر صادق ممن شاهده فيصفه لك فتصف على هذا الخبر الصادق. بدون هذه الثلاثة الأمور الأمر مستحيل، الأمر مستحيل. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم عندما سئل عن الله في المعراج قيل له: هل رأيت ربك؟ إيش قال؟ قال: نور أنا أراه. إيش معنى هذا؟ يعني لم أستطع رؤيته، حال بيني وبينه إيش؟ النور، حال بيني وبينه النور. فأنا أصف الله عز وجل على ما عندي من معطيات في القرآن والسنة، فأقول أن الله يسمع ويبصر ويتكلم سبحانه، ويستوي على العرش، ويجيء ويفرح ويرضى ويغضب. هذه كلها وردت فين؟ في القرآن والسنة. يأتيني واحد يقول لي: كيف يسمع؟ هنا إيش أقول؟ إيش أقول؟ ما أدري، ما أدري. كيف ما تدري؟ أليس الله له أذن؟ إيش تقولون؟ هل الله له أذن؟ الأذن موجود. وين الدليل عليه؟ السماع، يسمع الله عز وجل. الله أخبرنا أنه يسمع ولم يخبرنا كيف يسمع. أيوة، أنا أثبت السمع وأثبت صفة السمع وأعرف إيش معنى يسمع أنه يدرك المسموعات. أما كيف يسمع ما أدري، ما أدري، ما أستطيع أن أقول كيف يسمع، لأن الله ليس كمثله شيء. كل ما أتكلم عنه يا إخوان أتكلم وفق معطيات القرآن والسنة، ما أقدر أتجاوزها. طيب يقول لي واحد: طيب الأذن تثبته ولا تنفيه؟ أقول: لا أثبته ولا أنفيه. كيف لا تثبته ولا أنفيه؟ أقول: لا أثبته لأنه لم يرد في القرآن ولا في السنة، فلا أستطيع أن أقول بشيء لم يرد لا في الكتاب ولا في السنة. ولا أنفيه لأنه محتمل. لأنه إيش؟ محتمل. لأن كيف محتمل؟ يعني تقول كيف محتمل؟ أقول لأنه لو ثبت فلا يترتب عليه مفسدة. واضح؟ لأنه أحيانا هناك بعض الصفات لو ثبتت لا يترتب عليها مفسدة، معي ولا لا؟ لكن أقول الأذن لو أثبت لله لم يترتب عليه إيش؟ لم يترتب عليه مفسدة ولا نقص بالنسبة له سبحانه وتعالى. فما دام أن هذه الصفة لو أثبتت لم يترتب عليها نقص بالنسبة له سبحانه وتعالى، فإني لا أنفيها، ولكني في نفس الوقت لا أثبتها، لأن الإثبات بالنسبة لله توقيفي. واضح هذا؟ فهنا لا نأتي نستخدم العقل في محاولة يعني تكييف صفات الله عز وجل على حسب ما تمليه علينا عقولنا. لاحظ أن الذين انحرفوا في هذا المجال المشبهة أملت عليهم عقولهم أن يشبهوا الله بخلقه، وهذا ضلال. والمعطلة أملت عليهم عقولهم أن ينفوا الأسماء والصفات عن الله، وهذا ضلال. معي ولا لا؟ إذن تبغى ترتاح، تريد ترتاح، امسك القرآن والسنة. ما جاء في القرآن والسنة قل به، ولا تدخل في العمق. يعني لا تحاول أنك تدخل عقلك فيما لا يستطيع الدخول فيه، لأنك قلت لك ستصل إلى إيش؟ ستصل إلى مرحلة إما أنك تكفر تلحد، لأن العقل ما هو قادر يستوعب هذه الأشياء، أو تصل إلى مرحلة إيش؟
الجنون، لأنك تحاول أنك تقنع عقلك بشيء هو لا يستطيع أن يستوعبه ولا يستطيع أن يعقله. يا إخوتي، كل أمور الغيب لا تعقل، غير معقولة، ما تملك فيها إلا أن تقول سلمت لله ولرسوله. كل أمور الغيب إذا بتستخدم العقل تبغى تفهم هذه الأشياء عقلا، تراك راح تقع في إشكالية. يعني تعال إلى القبر مثلا. القبر الشرع أخبرنا بأن الإنسان يمتحن في قبره، صح؟ وأنه يفتن في قبره، أنه يسأله منكر ونكير، وأنه يمد له في قبره مد البصر، وأنه يفتح له نافذة إلى الجنة إن كان من أهل الجنة، ويقال هذا مقعدك من الجنة، يفتح له نافذة إلى النار إن كان من أهل الجنة، ويقال هذا مقعدك من النار لو أنك عصيت الله أبدلك الله به مقعدا في الجنة، فيقول ربي أقم الساعة ربي أقم الساعة. والعكس أيضا يفتح للكافر أو المنافق أو المرتاب نافذة إلى الجنة، ويقال هذا مقعدك من الجنة لو أنك أطعت الله، ثم يفتح له نافذة إلى النار ويقال هذا مقعدك من النار، فيقول ربي لا تقم الساعة ربي لا تقم الساعة، ثم يحصل ضمة القبر، ثم يحصل يعني أمور كثيرة، ثم عذاب أو نعيم كما جاء بذلك نصوص الشرع. أنا أسلم بهذا تسليم مطلق وما عندي فيه أي مشكلة، لأن الله قاله والنبي قاله. تجي للعقل، العقل إن كان عاقل مشاور النص، قال أنا مع ما قال الله وقال رسوله. إذا الله قال هذا خلاص سلمت له حتى لو لم أعقله. إذا النبي صلى الله عليه وسلم قال هذا سلمت له حتى لو لم أعقله. وبعض العقول كنت أقول لا، كيف الكلام هذا؟ أنت لو تروح تفتح القبر لو وجدت القبر مثل ما هو، لا تغير لا بوسع ولا بضيق، ولو وجدت الميت لا هو معذب ولا هو منعم، بل إنه تحول إلى إلى رميم. بدأ يطرح الشبه. هنا بدأ يصادم نصوص الشرع. وش قيمة الغيب الذي قال الله عز وجل الذين يؤمنون بالغيب كأول وصف للمتقين؟ إيش قيمة هذا الوصف إن كان يكشف لك كل شيء؟ إيش قيمة الامتحان؟ وإيش قيمة نزول الأنبياء وإرسال الرسل؟ كلها لأجل مثل هذه الأمور. واضح ولا؟ فإن كان ما عندك استعداد أنك تسلم إلا لما يمليه عليك عقلك، إذا لن تسلم لشيء من أمور الغيب أبدا. كل أمور الغيب راح تكون مردودة عندك. وهذه مشكلة يا إخوة الذين يثيرون الشبه في هذا الزمن، اللي هو يعني شبه الإلحاد. هي مشكلة في عقولهم، ما عندهم استعداد أن يسلموا للنص أبدا، بل عندما يسمعوا النص بدأوا يعارضونه بشبهات عقولهم. يا أخي، ما كل شيء يمكن أنك تستوعبه فيما يتعلق بأمور الغيب. هذا غيب الله سماه غيب. لو كان هذا الغيب يمكن أن يستوعب ويفهم ويدرك، انتفى التفاضل بين الكافر والمؤمن، خلاص ما عاد في فرق، ولا عاد في فرق بين البشر، خلاص كلهم أصبح علمهم واحد. لكن لما جاء الغيب ميزهم، تميز المؤمن من من الكافر. واضح هذا؟ حتى الغيب في من يؤمن به التمايز به حتى هو حاصل. أنا أوقن أن كل منكم من هو في هذا المجلس يؤمن بالله ويؤمن بالأنبياء والرسل والكتب والدار الآخرة والقدر خيره وشره، وأجزم أن كل منكم يؤمن بأن الإنسان يموت، وأنه ينعم ويعذب في قبره، وأنه يبعث يوم القيامة، وأنه إما إلى جنة وإما إلى نار، وأنه يحاسب في العرصات إلى آخره. كل واحد أنا أجزم أنه يؤمن بهذه الأشياء. ولكن حتى في هذه الإيمان الناس يتباينون. يعني يقال عن أحد السلف، يقول هو عن نفسه، يقول والله لو كشف الحجاب بيني وبين الجنة والنار ما زاد ذلك في عملي شيء. أما أنا أقول والله لو كشف الحجاب بيني وبين الجنة والنار أن يزيد في عملي، مع أني أنا مؤمن بهذه الأشياء. واضح؟ إذن حتى نسبة الإيمان في أمور الغيب تختلف من إنسان إلى إنسان. ولذلك من المهم جدا يا إخوة أن الإنسان ينمي إيمانه بالغيب،
حتى يصبح هذا الغيب عنده كأنه حقيقة يراها في كل مكان يذهب إليه. لو نمي هذا المفهوم وهذا المعنى في قلوب الناس والله لاختلفت أحوال الناس اختلاف جذري، اختلاف جذري. لأن الناس اليوم يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم إيش؟ هم غافلون. مع أنك لو تمسك واحد منهم تسأل عن هذه الأمور كل يوم بها كلها، لكن ليست عنده حقيقة تسيطر على كيانه، على قلبه، على عقله، على مشاعره، فتضبطه وتضبط مساره وتضبط سيره وطريقه إلى الله. هذا الذي عصى وهذا الذي لم يعصي الإيمان عنده موجود، هذا يؤمن بالغيب وهذا يؤمن بالغيب، ومع ذلك هذا عصى وهذا لم يعصي. إذا منسوب الإيمان تختلف عنده من شخص إلى آخر، مع أن كلهم يؤمنون بالغيب. ولذلك هذا الغيب يا إخوة مهم جدا، مهم جدا أن الإنسان ليس فقط يؤمن به، لا، ينمي إيمانه به، ينمي إيمانه به، يعتقده اعتقادا جازما لا يتطرق إليه شك ولا شبهة. والله عز وجل من هذا الغيب، ولذا قال لا تدركه الأوهام، مهما توهمت الأمر أعظم من ذلك، الأمر أعظم من ذلك. ليس كمثله شيء، ليس كمثله شيء. يا أخي كيف تريد أنك تتصور عظمة الله عز وجل وأنت ما أنت قادر تتصور عظمة من خلق؟ يعني لما تنظر إلى هذه السماوات لما تنظر إلى هذه السماء العظيمة التي لا يحيط بها إلا من خلقها، وهي 7 طبقات، 7 سماوات بعضها فوق بعض، أو تنظر إلى هذه الأرض التي خلقها الله عز وجل وهي 7 دركات أو 7 أراضين لا يحيط بعظمها إلا من خلقها، ومع ذلك الله عز وجل يقول والأرض جميعا قبضته، والأرض جميعا قبضته. شيء يا إخوان العقل ما يستطيع أن يستوعب، لا يستطيع إلا أن يقول إيش؟ آمنت بالله، سلمت لله. عظمة لا يتخيلها عقل. قال والسماوات مطويات بيمينه مثل الأوراق، تطوى 7 سماوات مثل الأوراق ويأخذها سبحانه وتعالى بيمينه. أنت ما يعني لما تتأمل في هذا والله ترعب، تهتز من الداخل، كل شيء فيك يقشعر، عظمة لا تخطر على بال، لا تخطر على بال. ولذلك والأمر أعظم مما أنت قاعد يعني تبنيه في نفسك من الإيمان. الحقيقة شيء آخر، الحقيقة شيء آخر لا يعلمها إلا الله عز وجل. ولذلك لما كانت الحقيقة شيء آخر كان النبي صلى الله عليه وسلم يسألها. يعني أعظم سؤال كان يسأل النبي صلى الله عليه وسلم ويكثر منه قوله وأسألك إيش؟ لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. النظر إلى وجه الله والشوق إلى لقاء الله لا يعدله شيء، هو نعيم فوق النعيم. وإذا قال والذين أحسنوا الحسنى، وفي شيء أعظم من الحسنى، أعظم من الجنة، وهو الزيادة، وهو النظر إلى إيش؟ إلى وجه الله. لما كان رؤية الله عز وجل نعيم منعه الكفار، حرموا منه. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ولذلك حتى الكافر هو كافر يتمنى أن يرى الله، تمنى أمني حتى لو كان بالنار وده يرى الله، ولكنه يمنع من هذا، يحرم من هذا. فنقول يا إخوة الله عز وجل عظيم عظم لا يستطيع أحد مع هذا العظم أن يبلغ شأوه سبحانه وتعالى ولا شأنه، ليس كمثله شيء ولا يمكن أن تدركه الأفهام. فالله عز وجل لا يقاس بخلقه سبحانه ولا يشبه بخلقه سبحانه ولا يكيف، لا يقال أن صفاته مكيفة. والتكييف يا إخوة ينقسم إلى قسمين، تمثيل وتكييف. يعني كيف تمثيل وتكييف؟
وكلها لا تجوز في حق الله. يعني ممكن أن أقول اشتريت ماء، هذا هو. يقول لي واحد كيف هو؟ أقول مثل هذا. هذا يسمى تكييف بالتمثيل، لأن سألني عن كيف هو الماء الذي اشتريته، قلت مثل هذا. إذن عرفته من خلال التمثيل. فالله عز وجل لا يمثل، لا تمثل صفاته بصفات خلقه، ولا يكيف. كيف لا يكيف؟ أي لا يكيف في الذهن، يعني لا تتخيل في ذهنك بشيء، حتى الذهن ما يستطيع، عاجز الذهن. ولاحظ الذهن يا إخوة يمكن أن يتخيل أشياء لا يمكن أن تكون، صح ولا لا؟ يعني أنا يمكن أن يتخيل أن يدي انفصلت عن جسدي وخرجت مع الباب ولفت على المسجد ودخلت مع النافذة وصكت واحد كفه نايم. في الذهن ممكن أتخيل هذا. ممكن الذهن ليس له حدود في خياله، يمكن أن يتخيل الذهن إيش هذا. لكن بالنسبة لله عز وجل حتى في ذهنك لا يمكن أن تتخيله، لا يمكن أن تتخيله. فالأمر أعظم مما أنت تتصور. ولذلك لن تجد الراحة والطمأنينة إلا في أن تمشي وراء الكتاب والسنة، تقول بما قال الله به ويش ورسوله. طيب، يبقى شوقي إلى الله. شوقك إلى الله إن صدقت فيه فستراه، إن صدقت فيه فستراه وستلقاه وستستمتع بالرؤية والنظر إليه سبحانه وتعالى. أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى ألا يحرمني وإياكم رؤيته يوم القيامة في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. قال ولا يشبهه الأنام. ولا يشبهه الأنام. إيش الفرق بين ولا يشبه الأنام وبين ولا يشبهه الأنام؟ ولا يشبه الأنام فيه تعظيم الله. يعني ما أقدر أقول صح ولا خطأ، ما فهمت. لا يشبه الأنام، هو لا يشبه الأنام، يعني هو لا يشبه أي شيء ولا أي شيء يشبهه. هو لا يشبه أي شيء ولا يشبهه شيء. طيب، قوله ولا يشبه الأنام، معنى هذا إيش؟ أي أنه ليس في المخلوق صفة من صفات إيش الخالق. ليس في المخلوق صفة من صفات إيش الخالق. ولا يشبهه الأنام عكسها. أليس في الله عز وجل صفة من صفات إيش المخلوق، أو ليس عند المخلوقين خصيصة من خصائص إيش الخالق. وهنا فرق بين الأمرين، بمعنى أن المخلوق لا يقاس بالخالق، فلا يقال أن من صفات المخلوق أن هناك من صفات المخلوق ما تشبه صفات إيش الخالق، هذا لا يقال بهذا أبدا. ولا يقال أيضا أن صفات الله عز وجل تقاس بصفات إيش المخلوقين. فلا يقال مثلا أن سمع الله كسمع المخلوق أو بصر الله كبصر المخلوق، لا يمكن أن يكون هذا، لا يمكن أن يكون هذا. طيب، إيش نقول؟ طيب في أنه قد يحصل تشابه بين صفات الخالق والمخلوق أحيانا، وهذا ورد، بل ورد حتى الاشتراك في الاسم. فماذا نقول فيها؟ يعني مثلا المخلوق موصوف بأنه يسمع ويبصر، صح؟ والله موصوف بأنه يسمع ويبصر، إنه كان سميعا بصيرا. من أسماء الله العزيز، يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر، عزيز مصر. فهنا حصل اشتراك بين الاسم والصفة، بين الخالق والمخلوق. هذه كيف نفهمها؟ هذا سؤال. سؤال ثاني، هل هناك فرق بين التشبيه والتمثيل؟ هل هناك فرق بين لفظة التشبيه والتمثيل؟ أنا أقول هنا حصل تشابه، في تشابه بين صفات الخالق والمخلوق، أو أقول تماثل.
التشابه أولى من كلمة إيش؟ تماثل. ليش؟ أيوة، أقول هذه العلبة مثل هذه العلبة، يعني ما في إيش؟ أي فرق. ولذلك التمثيل هو مماثلة الشيء للشيء من كل الوجوه، من كل إيش؟ الوجوه. طيب، والتشبيه ما إيش هو؟ مشابهة الشيء للشيء من بعض الوجوه، يعني هذه تشبه هذه من بعض الوجوه. وش الفرق؟ هذه الموية فيها كاملة وهذه الموية فيها إيش؟ ناقصة. عرفت ولا لا؟ فقد يحصل تشابه من بعض الوجوه ولكن ليس من كل الوجوه. والتمثيل والتشبيه هما مثل الإيمان مثل الإسلام والإيمان، إذا افترقا اجتمعا وإذا اجتمعا افترقا. يعني إذا جاء لفظ التشبيه لوحده اشتمل على التمثيل، يصلح أن يكون التمثيل بمعنى التشبيه، وإذا جاء التمثيل لوحده اشتمل على معنى التشبيه. وأما إذا اجتمعا افترقا، إذا جاء في مكان واحد أو في سياق واحد دل كل منهما على معنى، دل كل منهما على معنى. فنقول قد يحصل اشتراك بين الخالق والمخلوق في الاسم والصفة، ولكن لا يلزم عليه الاشتراك في المسمى والموصوف. في المسمى والموصوف. ما معنى هذا؟ من يعطيني، يمثل لي ويعطيني المعنى. ها، مثلا في الجنة لبن وعسل وفي الدنيا اللبن وعسل لكنهما يتفقان في الاسم لا في الحقيقة. نعم، ولذلك قال ابن عباس ليس في الجنة مما في الدنيا إلا الأسماء فقط. ها، ولذا قالوا إن الله خاطبنا بما نفهم من حيث أصل المعنى، وأما الحقيقة فإنه لا يعلمها إلا الله. طيب، الله يسمع والمخلوق يسمع، صح ولا لا؟ ما الفرق؟ الفرق أن سمع الله مطلق لا حدود له، وسمع المخلوق مقيد له حدود. صح؟ أنا الآن داخل هذا المسجد أنا لا أسمع من الذي خارج المسجد، فحد سمعي. كذلك بصري لا أستطيع أن أرى ما الذي خارج هذا المسجد، فبصري محدود. وبالنسبة لبصري ورؤيته سبحانه وتعالى فإنها غير إيش؟ فإنها غير محدودة. فقد يحصل اشتراك في الصفة، إن الله يسمع والمخلوق يسمع، لكن لا يلزم من هذا أن يكون سمع الله كسمع إيش؟ المخلوق، أو بصره كبصر المخلوق. كذلك الاسم قد يحصل الاشتراك في الاسم. الملك، صح ولا لا؟ العزيز، لكن هل العزيز هذا هو العزيز هذا؟ لا. هل الملك هذا هو الملك هذا؟ أنا الملك. أين ملوك إيش؟ الأرض. الله وصفهم بأنهم ماذا؟ ملوك، وهو ملك، لكن تهافت ملكهم أمام إيش؟ أمام ملكه. فلا يلزم من هذا الاشتراك، واضح ولا، أن يشتركوا في المسمى وأن يكون مسماهم واحد، وأن يشتركوا في الصفة فتكون الصفة إيش؟ واحدة. حتى المخلوقين فيما بينهم يعني يتمايزون في الصفات. يعني أنتم كل واحد منكم عنده سمع وعنده بصر مثلا، هل سمع فلان وبصره مثل سمع فلان وبصره؟ لا، مع أنكم اشتركتم في نفس الصفة، مع أن كل واحد منهم يعني مختلف سمع. أنا مثلا لو أخلع النظارة ما شفت اللي في الصف الثاني، واحد ممكن يجلس قدامي يشوف اللي عند الباب هناك، ما عنده مشكلة، مع أنه يرى وأنا أرى، لكن اختلفت الصفة. فهذا من مفاهيم قوله ولا يشبهه إيش؟ الأنام، أي أنه سبحانه وتعالى لا يشبهه الأنام في صفاته ولا في خاصية من خصائصه سبحانه وتعالى. قال حي لا يموت، قيوم لا ينام. حي لا يموت، قيوم لا ينام. الله وصف بالحياة والإنسان يوصف بالحياة. ما الفرق؟ حياة الله مطلقة وحياة العبد محدودة بعمر معين. حي لا يموت. طيب، لو قال المصنف هو حي قيوم ومشى، ايش رايكم؟
يعني وصفه وقال حي قيوم، ما قال الحي القيوم لأن هذا موجود في القرآن حي القيوم، لكن لو وصفه وقال حي قيوم ومشى، إيش رأيكم؟ هل هناك إشكالية قد تحدث؟ ما هي؟ الله عز وجل قال حي القيوم، ألف واللام وقفا كمال الحياة وكمال القيوم. إذا قيلت حي قيوم حي. طيب خلنا بشكل آخر، جزاك الله خير. لو قال هو الذي لا يموت، هو الذي إيش؟ لا يموت. فكلمة الحي يقابل يعني الموت، وذلك هو يطبق نصوص قرآنية، وتوكل على الحي الذي لا يموت، توكل على الحي الذي لا يموت. طيب عندما أهل السنة والجماعة منهج إيش يقولون فيه؟ يقولون إذا نفيت عن الله صفة، إذا نفيت عن الله صفة فلا بد أن تعتقد كمال ضدها، وإلا فإنك لا تكون مادحا لله. إيش معنى هذا؟ يقولون إذا قلت لا يموت وش تعتقد؟ طيب إذا كان لا يموت أعتقد أنه إيش؟ حياة إيش؟ مطلقة. طيب ولا يظلم ربك أحدا، وش تعتقد؟ العدل. قالوا لازم إذا نفيت عن الله صفة أنك تعتقد كمال ضدها. طيب ليش يا جماعة؟ قالوا لسببين. السبب الأول أن النافي قد يكون قصده عندما نفى وصف المنفي عنه بالعجز، وصف المنفي عنه بإيش؟ بالعجز، فلا بد أن يثبت ويعتقد خلاف ما نفى حتى لا يكون هذا الأمر عنده. مثل إيش؟ يذكر ابن تيمية يستدل ببيت شعر معروف مذكور في الحموية، قال أنا ما أدري يوم قربت هذا صار الصوت فيه مشكلة يعني. قال وقبيلة لا يغدرون بذمة ولا يظلمون الناس حبة خردل. قبيلة لا يغدرون بذمة ولا يظلمون الناس حبة خردل. هذا البيت مدح ولا ذم؟ وقبيلة لا يغدرون بذمة ولا يظلمون الناس حبة خردل. ها؟ هجاء يعني ذم. ليش؟ مع أنه شوف قال لا يغدرون بذمة ولا يظلمون الناس حبة خردل، من يعني صفات جميلة رائعة، لكن كيف عرفت أنه هجاء؟ ولا يقولون حبة خردل كذا. البيت الذي ذكرته في آخره قبيلة لا ليس هذا، بالعكس كونهم لا يظلمون حبة خردل يعني ولو كانت صغيرة ما يظلمونها، هذا مدح. بس إن حقيقة أنه مسح بهم الأرض. أيوة، هو لو أراد يمدحهم كان قال وقبيلة لا يغدرون بذمة ولا يظلمون الناس حبة خردل، بس إنه ما يريد يمدحهم. مع أنه لو شوف هي كلمة واحدة لو قالها انتظم البيت مدح. لا يظلمون الناس لا يغدرون بذمة ولا يظلمون الناس حبة خردل، هذا مدح. لكنها ما قصد يمدحهم، قصد أن يثبت عجزهم وضعفهم وحقارتهم، ولذا صغر كلمة قبيلة. قال وقبيلة يعني تروها ما هي قبيلة، هي قبيلة حقيرة صغيرة من حقارتهم وذلهم وجبنهم، أنهم لا يستطيعون أن يغدروا من جبنهم ولا أنهم يظلمون من جبنهم. لاحظت؟ ولذلك قالوا إذا نفيت عن الله صفة لازم تعتقد كمال الضد، حتى لا يكون الذي نفى يتوهم إيش؟ العجز. ولذلك تجد للأسف أن هذا المنهج موجود عند المعتزلة، وتجد أن المنهج عندهم هو منهج إيش؟ النفي. ولذلك تجد أنه مثلا لا يقولون الله عز وجل
لا يسمع ولا يبصر ولا يتكلم. طيب وش مفهومها؟ مفهوم أنك تثبت إيش؟ عكسها. ها صح ولا لا؟ معناتها عياذا بالله يعني إن إذا كان لا يبصر فهو إيش؟ أعمى. إذا كان لا يتكلم فهو إيش؟ أبكم. طيب لو قال أنا ما أعتقد، أقول ما أنتظرك أنك تعتقد يا أخي، هذا لازم إيش؟ هذا لازم قولك. فالمقصود أنه منهج أهل السنة والجماعة إذا نفيت عن الله وصفا وجب أن تعتقد كمال إيش؟ ضده. هذا أمر. الأمر الثاني قالوا ربما أن نفيك سبب عدم القابلية، يعني أن لا يكون هذا الشيء قابل لهذه الصفة. يعني لو قلت مثلا، من اللي أعطاني هذا عشان هذا صار مسوي صدى في شوف له حل. أقول مثلا هذا الكتاب لا يظلم أحدا منكم، إيش رأيكم؟ أنا مدحته ولا ذميته؟ أي هو لا يقبل لا مدح ولا ذم، صح ولا لا؟ هو ما يقبل أنه يظلم ولا يقبل أنه إيش؟ أنه يعدل، فلا يصلح هذا لا يعتبر مدح له ولا إيش؟ ولا ذم له، لأنه غير قابل. فلعل هؤلاء الذين ينفون عن الله عز وجل أحيانا الصفة قصدهم أن الله غير قابل لهذه الصفة. معي وهذا تنقص لله، هذا تنقص لله. ولذلك قلنا إذا نفينا عن الله صفة وجب علينا أن نعتقد كمال ضدها في قلوبنا. هذه مسألة ثانية في مسألة النفي. ليس من منهج أهل السنة والجماعة النفي المفصل. ليس من منهج أهل السنة والجماعة النفي إيش؟ المفصل. ما هو النفي المفصل؟ أعطوني مثال على نفي مفصل في القرآن. لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، هذا نفي مفصل. ولقد خلقنا السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى. ايش قول؟ ولا يعجزه ايش الآية؟ وما مسنا من لغوب، هذا نفي ايش؟ مفصل. لا تأخذه سنة ولا نوم، هذا نفي ايش؟ مفصل، صح؟ طيب أنا أقول لكم ليس من منهج أهل السنة والجماعة النفي المفصل لأنه لا مدح فيه. يقول قائل منكم كيف تقول ليس من منهج أهل السنة والجماعة النفي المفصل وقد ورد في القرآن النفي المفصل؟ يعني الله نفى عن نفسه صفات مفصلة بعينها، قال لم أتخذ صاحبة، ليس لي ولد، لا يعجزني شيء، ما مسني من لغوب، لا يأخذني سنة ولا نوم. واضح؟ هذا نفي مفصل. فنقول هذا ليس من منهج أهل السنة والجماعة. طيب كيف ورد في القرآن؟ ثم لماذا ليس من منهج أهل السنة والجماعة؟ تفضل. لأن هذا النفي المفصل اللي ورد في القرآن كثير منها، أو نقول معظمها ردود. أيوة. على ما مسنا من لغوب، لأن اليهود قالوا أن الله سبحانه وتعالى عندما خلق السماوات والأرض في 6 أيام استراح يوم السبت، فقال الله تعالى ما مسنا من لغوب. يعني هذا مو بذاته، ليس بذاته نفي مفصل، نعم. بل الرد إلى اليهود. وكذلك قوله ليس لي صاحبة ولا ولد، يعني يضيفون إليه الولد، فقال سبحانه وتعالى ليس له صاحبة. صحيح. إذن الشيخ يقول هذا النفي المفصل الذي ورد في القرآن إنما هو رد على افتراءات افتريت على الله بعينها فردها بعينها، وإلا فمنهج أهل السنة والجماعة هو قوله ليس كمثله شيء. طيب تبغى تعرف أن النفي المفصل لا مدح فيه؟ ادخل على صاحب سلطان، ادخل على سلطان، على ملك، وامدحه نفيا. إيش بتقول؟ تقول أنت لست حقيرا ولا جبانا ولا نذلا ولا خسيسا ولا زبالا ولا قاعد تنفي عنه. ممكن يقول وأنت لا تستحق أن تستمر على الحياة، مع أنك قاعد تنفي عن هذه الصفات. لماذا؟ ما يليق أن تقول له مثل هذا الكلام. أما لو دخلت عليه وقلت له والله أنا لم أرى مثلك، أنا لم أرى مثلك، نفيت ولا ما نفيت؟ أيهما؟
لم أرى مثلك خلاص. كذلك الله عز وجل، تجد الله عز وجل يقول إيش؟ هل تعلم له سميا؟ ما في. ولم يكن له كفوا أحد، ما في، هذا نفي مجمل. كفوا أحد، ما في أحد مثله سبحانه وتعالى. ليس كمثله شيء، لا يوجد مثله سبحانه وتعالى. إذن منهج أهل السنة والجماعة هو النفي المجمل لا النفي إيش؟ المفصل. منهج المعتزلة هو النفي المفصل. ولذلك لا تستسيغ أن تذكر هذا المنهج، يعني تستحي من الله أن تقول ما قالوه في حق الله جل جلاله. إذا منهج أهل السنة والجماعة هو النفي المجمل لا النفي المفصل. والنفي المفصل قلنا لا مدح فيه، وذكرنا أن سبب ورود النفي المفصل في القرآن إنما هي افتراءات افتريت على الله بعينها فردها بعينها، لا أن النفي المفصل منهج إيش؟ شرعي. هذا واضح. قوله حي لا يموت قيوم لا ينام. قيوم لا ينام، ما معنى قيوم؟ أي أنه قائم على هذا قائم على الكون كله، والكون كله قائم به، لا يستغني عنه إيش؟ طرفة عين. لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، ولو نام لاختل نظام الكون، لو نام لاختل نظام الكون. فالله سبحانه وتعالى الذي يدير هذا العالم كله سبحانه وتعالى قيوم لا ينام، قيوم لا ينام. والحي القيوم هما اسمان من أسماء الله عز وجل اشتمل على صفة الحياة وعلى صفة القيومية. وقد ذكر بعض أهل العلم أن أشار إلى هذا ابن القيم عليه رحمة الله، ذكر أن اسم الله الأعظم الذي إذا سئل به أجاب هو اسمي الحي القيوم، هو اسمي الحي القيوم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. والله أعلم، قد يكون هذا الاسم وقد يكون إيش؟ وقد يكون غيره. خالق بلا حاجة، خالق بلا حاجة. ما معنى خالق بلا حاجة؟ لما يخلق؟ يخلق الأشياء المخلوقات. يخلق الأشياء. وقال وما وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. هذا الجن. طيب بقية الكون، الجن والإنس، بقية الكون لما خلقه الله عز وجل؟ هل هو محتاج إليه؟ يعني وخلق المخلوقات بدون أنه يحتاج إليه. طيب لما خلقها؟ خلق الجن والإنس ليعبدون. طيب هذا الجن والإنس وباقي الكون الأشياء خلقها يعني خلقها لنا. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ومثله. طيب هذا ما في الأرض. طيب وما في السماء؟ ما لكم؟ تدل البشر على عظمة الله. لتدل البشر على عظمة الله. قد يكون. أشغلكم الكيف. زين أنا ما أعطاني شيء، لا أعطاني كان انشغلت حتى أنا معكم. تفضل يا شيخ. خلق المخلوقات بمشيئته تفضل الملائكة بشيء. طيب هذا الكون مرتبط بالجن والإنس ولا غير مرتبط؟ الخلق الكون هذا مرتبط بالجن والإنس ولا غير مرتبط؟ مرتبط أكيد. كل ما خلق في هذا الكون مرتبط بالجن والإنس، والجن والإنس مرتبطان به ولهما عليه مرور سواء كان في الأزل أو في الأجل. معي ولا لا؟ فكل هذا الكون كله مرتبط ببعضه، كله مرتبط بإيش؟
ببعضهم، وكله يحقق حكم ومصالح أرادها الله عز وجل لمن؟ لهذا المخلوق الذي خلقه الله عز وجل، ولم يخلقه إلا لحكمة واحدة وغاية واحدة، وهي قوله وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. يعني أراد الله عز وجل منهم هذا المعنى. ودائما يا إخوة هذا المعنى حقيقة أنا أقف معه وأقول يعني بعيدا عن أن الإنسان قد يتعرض لمسألة الضعف والقوة فيما يتعلق بالإيمان، لكن كيف الإنسان أن يغفل عن هذا الجانب؟ يعني كيف الإنسان أن يعيش كما يقال يغرد خارج هذا السرب الإيماني معي ولا لا، ويبدأ يسبح في هذه الدنيا بعيدا عن هذا المفهوم. أنا أحيانا لما أتأمل في هذا المعنى لا أكاد يعني أتصور أن إنسانا يدرك هذا المعنى ثم يفوته. يعني أنت مخلوق لهذه الغاية فقط، ما في شيء آخر مطلوب منك، لا يوجد شيء آخر مطلوب منك، خلقت فقط لهذه الغاية، لغاية أنك تعبد الله عز وجل. وما خلقت الجن والإنس إلا لشيء واحد، إلا ليعبدون. صح ولا لا؟ طيب كيف لك أن تنأى بنفسك عن هذا المعنى؟ فهمتم قصدي؟ كيف لك؟ يعني هذا الذي يعصي الله عز وجل مثلا ويقترف المعاصي ويمتع نفسه في معاصي الله عز وجل، يا أخي فين أنت من هذا المعنى؟ هل أنت هنا تحقق مفهوم العبادة الذي أراده الله عز وجل منك؟ ولذلك ينبغي يا إخواني نظر في ذهني، يعني أنا إن تلفظت بلفظ أو فعلت فعلا، هل هذا اللفظ أو الفعل يحقق مفهوم العبودية؟ لا تقول لي يا أخي أنت حجرت واسع. أنا ما حجرت واسع، أنت ما خلقك الله إلا لهذا، أنت عبد لله عز وجل مسخر له ومردك إليه، ولأن حياتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، لذلك أمرت وأنا أول المسلمين. فكيف لك أن تغفل عن هذا الجانب وانت قاعد أحيانا تنظر في الجوال ولا تتأمل ولا تفتح اليوتيوب ولا الفيسبوك ولا تفتح على أمور وانت قاعد تتصفح هذا التصفح وتفتح على هذه الصفحات والأشياء؟ اسأل نفسك هل هذا يحقق مفهوم العبودية؟ يعني الأمر يا إخوان فيه خطر، يعني حقيقة أنا أتوهم بل أحسب وأعتقد أن الأمر فيه خطورة. ولذلك يعني انتبه أن تخرج عن هذا المفهوم، انتبه. ولو حصل أنك خرجت لأي سبب من الأسباب، إما لضعف إما لغفلة إما لأي سبب من الأسباب، فاحرص على أن ترجع سريعا، لأنه هو خط واحد يا إخوان، ما هي خطوط، هو خط واحد إلى الله عز وجل، خط مستقيم. فإذا قدر وأنك ملت عنه، وكل إنسان معرض لهذا الميل، فارجع سريعا، فارجع سريعا، فإنك محتاج إلى الله، والله سبحانه وتعالى لا يحتاج إلى أحد من خلقه، خالق بلا حاجة. إذن الله عز وجل لم يخلق الخلق لأنه يحتاجه، بل خلق الخلق لحكم أرادها الله، ومن هذا الحكم ما ذكره في خلق الجن والإنس، وهو أنه أراد منهم عبادته، وإلا فإنه لا يحتاج إلى شيء من خلقه سبحانه وتعالى أيا كان هذا الخلق. ولذلك هذا فيه رد على أحيانا من قد يتوهم أن السماوات والأرض تحوي الله أو تحيط به أو تحمله، لأن أحيانا قد يتوهم الإنسان هذا التوهم، مثل في قوله تبارك وتعالى وسع كرسيه السماوات، لا قوله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الله الذي خلق السماوات ثم استوى على، بتذكر الآية التي آيات تدل على أن الله عز وجل قال وهو الذي قال الرحمن على العرش استوى، الرحمن على العرش استوى. العرش هنا هل الله يحتاجه أو لا يحتاجه؟ لا يحتاجه. فمن الذي يحتاج الآخر؟ العرش هو الذي
يحتاج الله عز وجل، العرش هو الذي يحتاج الله. أيضا من قد يتوهم أن السماوات مثلا يعني قد تحيط بالله عز وجل، كونه يأتي أحيانا قوله أنه سبحانه وتعالى في السماء أأمنتم من في السماء، فيظن أن معنى في السماء أن الله داخل في السماء، وأن الله محيط وأن السماء تحيط به، أو أنها تحويه، أو أنها تحمله أو تقله أو تظله. كل هذه المعاني إيش؟ غير صحيحة. والله لا يحتاج إلى شيء من إيش؟ من مخلوقاته. طيب إيش معنى أأمنتم من في السماء؟ فوق السماء، لأن في تاج بمعنى على، قوله تعالى يعني في الأرض، يعني نحن في الأرض لكن على الأرض. وأصح منها أن في ظرفية على بابها، وأن السماء بمعنى العلو، وأن السماء بمعنى العلو، فيكون المعنى آمنتم من في العلو، آمنتم من في العلو، وليس معنى هذا أن السماء يعني تقل الله عز وجل أو تحمل تعالى الله. كيف يتوهم هذا التوهم؟ أصلا والله يقول والأرض جميعا قبضته والسماوات مطويات بيمينه. وكيف يفهم هذا وهو يقرأ النصوص التي تقول أن السماوات السبع والأرضون السبع على أصبع من أصابع الرحمن يوم القيامة؟ هذا مستحيل. نعم. قال خالق بلا حاجة، رازق بلا مؤونة. ما معنى هذا؟ ونقف عند هذا. رازق بلا مؤونة، أنا لما أصرف على أولادي، ولله المثل، لما أصرف على أولادي هل الصرفية عليهم تكلفني؟ فيها كلفة، صح؟ فيها مشقة. طيب الله عز وجل عندما ينفق على خلقه هل في ذلك مشقة؟ لا. يد الله ملأى لا يغيضها نفقة سحاء الليل وإيش والنهار. أرأيت ما أنفق منذ خلق السماوات والأرض فإنه لم يغض، يعني لم ينقص مما في ملكه شيء. إذن فالله سبحانه وتعالى رزقه لا يكلفه، رزقك لا يكلفه شيء، لا يكلفه شيء، ولا ينقص مما عنده شيء. ولذلك وش قال وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد إيش أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. هو اللي يعطيكم، هو محتاج لك، هو الذي يعطيك وليس محتاجا لك، وليس في رزقك ما يكلفه سبحانه وتعالى ولا ما يشغله أبدا. الخلق كلهم يعيشون تحت ظل رزقه سبحانه وتعالى، كافرهم ومؤمنهم، إنسيهم وجنهم، بهائمهم وحشراتهم، وكل تعيش تحت ظل رزق الله تبارك وتعالى، ولم يغض مما في يده شيء. عنده خزائن السماوات والأرض. فهذا معنى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. هذا يحققه كلام الماتن هنا في قوله خالق بلا حاجة، رازق بلا مؤونة. وهذا المفهوم معنى أن الله رازق بلا مؤونة، هذا يعطي الإنسان التعلق بالله جل جلاله في مفهوم الرزق، وأن الذي يملكه هو الذي يملك قطعه، هو الذي يملك إيش قطعه. ولو اجتمعت الإنس والجن على أن يمنعوك شيئا قد كتبه الله لك والله ما يستطيعون، ولو اجتمعوا على أن يمنحوك شيئا قطعه الله عز وجل عنك والله لا يستطيعون. فهنا يبرز مفهوم الإيمان في مسألة الرزق، يبرز هنا مفهوم الإيمان في مسألة الرزق، وأن يعلق الإنسان قلبه بالله عز وجل فيها، وأن يعلم أن شيئا كتب له والله سيصله، قد وصله رزقه في رحم أمه، فما بالها وقد خرج من رحم الأم وجعله الله عز وجل حيا في هذا الوجود. الله عز وجل قد تكفل برزقك، وطلب منك شيء واحد اللي هو إيش العبادة، وبقية الأمور الله عز وجل يتولاها. نقف عند هذا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.